هذه القصيدة بالشيخ ورجل الأعمال مبارك بن طامي آل سعيد العاطف. يا منتهى الشكوى نصيتك بحاجتك فيا ابو طامي زبون المناعير، من ذاك مر الوقت واطعمها ما جهي عنك ما حد زمانه على خير، لابد من عقب المضيق انفراجه ورزقي على اللي يرزق النمل والطير، ويا راتس باللي صمموها الخواجه لكزز على التمرين لوحات تصدير ليا درجوي له شوق اندراجه اسرع من بروق السحاب المزابير. ينصى الكريم اللي ندين حجاجه مبارك الوافي زبون المخاسير، هداج تيم سيفنا في المواجهة اثقل على العدوان من هضبة النير، ركن وحجة ما يلتفت للعواجه مداد كفه غيث مزن مزابير، يكرم ويهدي ما تعكر مزاجه في مجلس تلقى النشامة طوابير، مخلي مراحين البدو من عاجل الضيف واللي مربوعه مسايير، كم ضايق الا جاه زاد ابتهاجه يقضي لزومه ما يقدم معاذير، كم موتر ظهر من اقصى كراجه هدوه اليوم انشح راعي الدنانير، شكونا ما تسند لها تراها سماجه جاتك يا ابو طامي الزف التباشير.